مرحبا، السلام عليكم. كيف الحال؟ شو اخبارك؟ زين. عاصم، اصباغ الديكور. اي واحد يريد اصباغ الديكور، تنزيل، ملحق يريد، تركيب بلات، ارضيات، شغل مالكاشي، اي شيء يريد ان شاء الله اسوي خصم زياده. شغل مية مية. اي واحد يريد اتصل حقنا. مشكور، جزاك الله خير، يعطيك العافيه. شغل مال واتر بروف، مال ازل، مع الحمامات، تكسير وتركيب، كل شغل الحمد لله مية مية، يقدر يسوي ترتيب. شغل زمان أمانة يعني. أي واحد يريد يتصل حقنا. يلا مرحبا، السلام عليكم. بار ختم کو وسول دارنګ ورکو ښه